Mmh. Salut chers élèves, هاد الحصة غادي نديرو لو ريزومي ديال لو شابتر 1 دونك غناخدو نقط على كل غادي نديرو باختصار على علاش كيدور هاد لو شابتر 1 مندخلوش en détail ولكن غنناقشو كل ما هو مهم، غادي ندوزو لو ريزومي غادي نقراو وغادي نشرح en même temps. Donc, le chapitre commence par la souffrance de Sidi Mohamed et le sentiment de la solitude. لو شابتر كيبدا بالمعاناة اللي كيحكي عنها سيدي محمد اللي كيعيشها لو سونتيمون دو لا سوليتود اللي كيأثر عليه وكيغلب عليه. Ensuite, à travers les souvenirs de l'adulte et le regard de l'enfant, le lecteur découvre la maison habitée par ses parents et ses nombreux. سيدي محمد من خلال الذكريات ديالو كيقرب القارئ لو ليكتور باش يكتشف لا ميزون habitée par ses parents، الدار اللي كيسكن فيها هو وعائلته ووالديه وبزاف ديال السكان اللي كيكتريو هاد المسكن. دونك ابخي غادي يقولنا اون ديتاي هاديك الدار فين كيسكنوا ديال من وشكون كيسكن فيها ومناش كتكون. دونك لا فيزيت كومونس بار لو ريد-شوسي. لو ريد-شوسي هو الطابق الارضي habité par une voyante. Donc la voyante هي شوافة. La maison porte son nom. Déjà هي دار شوافة دونك هذيك الشوافة دارها هي كتكريها للناس. On fait connaissance avec ses clients. Donc لو شابيتر كيحكينا على لي كليون اللي كيجيو عند هذيك الشوافة الزبناء ديالها اللي كدير لهم واحد الحفل واحد الطقس ريتويال احتفال اللي كيكون فيه قناوة الموسيقى القناوة كيبقاو يحضروا كيلبسوا مختلف الملابس اللي فيها الوان والطقوس الى اخره اللي كتعتمدها هذيك الشوافة. ensuite دونك هذيك لو ريد-شوسي كتسكن فيه هذيك الشوافة اللي كتقبل فيه لي كليون ديالها وكتحتفل بهذوك الطقوس وتما هي خدامة. من بعد كيجي لو بروميير ايطاج اون باس او بروميير ورحمة صافي زينب اي سون ماري دريس الأواد فابريكون دو شاوي ديسبوزي دون سول بيس. في البروميير ايطاج الطابق الأول كتسكن رحمة بنتهم زينب ولو ماري دريس الأواد كيسكنوا في واحد لا شومبر اون سول بيس هي شومبر وحدة ساكنين في بيت واحد. Le deuxième étage est partagé avec Fatma Bziya. Partagé هي مشترك. Donc كيسكنوا فيه سيدي محمد avec ses parents et فاطمة البزيوية. صافي منين كينتهينا من لا ديسكريبسيون ديال لا ميزون دو دار الشوافة اللي الملكة ديالها الأصلية هي ديك لا فايون مذاكرينش سميتها ولكن مسمينها غير الشوافة هي اللي كتكري لهم هذيك الدار كتكري البيوت كتكري السفلي والفوقي مختلف ديال السكان. من بعد هاد الفقرة l'enfant de 6 ans accompagne sa mère au bain mort. Ils s'ennuient au milieu des femmes. Cet espace de vapeur, de rumeur était pour lui comme l'enfer. Donc في هاد الباراغراف سيدي محمد كيحكي لنا بأنه كيرافق الأم ديالو للحمام ما كيعجبوش هداك المكان كيتضايق il s'ennuie يتضايق في وسط العيالات. cet espace هاد المكان de vapeur ديال البخار de rumeur الإشاعات était pour lui comme l'enfer. donc سيدي محمد كيكره هاد المكان كيجيه بحال الجحيم. وفي الأخير ديال لو شابيتر se termine par une querelle هي dispute ولا دباز ولا نقاش entre la maman سيدي محمد لاله زبيدة et la voisine رحمة. دونك ديجا قلنا بلي في التصحيح ديال الفرض واحد السؤال اللي كيقول شنو هو السبب ديال لا ديسبوت entre la mère de سيدي محمد et لا فوازين رحمة. السبب هو لا ليسيف التصبين حيت رحمة نشرات في السطح كله الوغ كو منين طلعت لاله زبيدة باش تنشر ملقاتش البلاصة فين دير الحوايج ديالها لقات السطح كله عامر وغوتات عليها قالت لها نتيا ملقيتي فوقاش تصبني غير النهار اللي كنصبن فيه انا نتيا ما كتصبنيش في هذا النهار اختاري نهار اخر دابا عمرتي السطح كله انا ما لقيتش فين. دونك هذه هي لا كوز دو لا ديسبيت انتر لاله زبيدة اي رحمة. دونك هنا كينتهي لو ريزومي ديال لو شابيتر 1. بالتوفيق ان شاء الله. on se verra dans une autre vidéo.